واحدة من الأكلات يلي ما فينا غير نشوفها على طاولتنا بالأعياد. أكلة مفضلة لكتير عالم، مغربية أو البيرل باستا. خلينا نبلش. بنحضر مرقة الدجاج، بس ما فيكم تقولوا لي إنه فينا نحضرها بلا دجاجة كاملة. إذا ما بتعرفوا تقطعوا دجاجة وتجيبوا الهيكل اللي منها، اكبسوا على اللينك بأعلى الشاشة لحتى تعرفوا كيف. فخذ بنبلش فيه بهيدا الشكل. ظهر معنا أول فخذ الجانح بهيدا الشكل، كمان ظهر للصدر قصة صغيرة، ننزل فيه لتحت ضربة صغيرة، وهيدا الصدر برا. بنقص رقبة بهيدا الشكل، رقبة، هيكل، جانحين، درام ستيكس، فخذين، صدرين. وهلا من 100 جرام من البصل، مفضل يكون من البصل الصغير، بنقص من الميلتين، بنقشر عنه القشر من برا، بنحط على جنب. بنحضر ورق الفرن بهالطريقة، بنقص، بنحضر الصينية، الهيكل بالميل، الرقبة مع الجانحين، بيرجع البصل كمان بنحطه حد الدجاج بهيدا الشكل. بنزيد زيت زيتون فوق الكل، تقريبا ملعقتين ل3 ملاعق، ملح، بار، وعفرنا محمى 220 درجة لمدة 30 دقيقة. وهلا طنجرة مليانة مي بنخليها تغلي لحتى نسلق المغربية. من بعد 30 ل 40 دقيقة بالفرن، بس شوفوا هالدجاج وهالبصل كيف تلون. بنحطهم مثل ما هن بقلب طنجرة، بننزل كل شيء، وما تنسوا تنزلوا كل المي يلي علقانة بالصينية بهيدا الشكل. بندور تحت الطنجرة ومثل ما هي بنبلش نقلب فيها لحتى تاخد بعد شوية لون. بس شوفوا كل شيء عم بيلزق بكعب الطنجرة، هيدي هي النكهة بحد ذاتها. بنضل نقلب فيهم بهيدا الشكل لمدة 3 ل 4 دقايق. نرجع منزيد مي تقريبا لتر ونص فوقها، 3 ل 4 ورقات غار، عنا عود قرفة، وكمان بحدود 10 حبات من كبش القرنفل، تقريبا 15 حبة من بهار الأسود. بنكسرهم بكعب طنجرة بهالطريقة، ناخدهم على قلب الطنجرة لجوا بقلب المرقة. بنرجع نخلط آخر شيء، بنخلي نار عالية لكان تغليت. أول ما تغلي بنوطي عنا النار وبنخليها تقريبا 30 دقيقة كرمال لحتى يخاووا كل هالطعمات ببعضها، البصل يلي صار محمر هلا والدجاج المحمر اللي منكهها كلها لهالمرقة، كرمال لحتى يضيف هاي الطعمة الرائعة للمغربية يلي بدنا نحضرها. وهلا بنحط ملعقة ونص كبار من الملح، بيرجع من بعدها شوي من زيت الزيتون، ومن بعدها 400 جرام من المغربية. ومن بعد نص ساعة على المرقة بنرجع بنشيل هيكل الدجاج مثل ما هو، بنحطه على جنب. المرقة مثل ما هي بنصفيها بهالطريقة. بس شوفوا هالبصل كيف ملونة. بنرجع بنخلي البصل على جنب، صفاية فوق الطنجرة. نرجع بنصفي هالصوص كلها يلي عنا. بس شوفوا ملا مرقة من الدجاج والبصل. بنشيل المصفاية على جنب، نرجع بنبلش نرد كل البصل يلي شلناه على قلب المرقة. بعد ما تكون استوت المغربية نحملها مثل ما هي، بنصفيها. شوفوا ملا مغربية. نرجع بنشيلها مثل ما هي مصفاية، بنشيل منها كل المي، بنرجعها على الطنجرة، بنزيد عليها ملعقة كبيرة من الزبدة، بنحرك على أقل من مهلنا لحتى ما نفقع المغربية. وهي الزبدة راح تعطيها طعمة غنية وبتساعد للبهارات اللي حنزيدها هلا لحتى تمزج مزبوط مع المغربية قبل ما نحطها بمرقة البصل والدجاج. بنبلش
نص ملعقة من القرفة، من بعدها نص ملعقة من السبع بهارات، وأهم مكون ملعقة ونص كبار من الكراوية. بيرجع من بعدها ربع ملعقة من البهار الأسود، وكمان ما بننسى ملعقتين صغار من الملح. نخلط وهلا بنرجع بنشيل هالمغربية وبنحطها بمرقة البصل والدجاج يلي حضرناها، بندور تحتها وبنخلطها مظبوط بقلب المرقة. بنعلي النار لحتى تبلش تغلي. بنرجع بنزيد 150 جرام من الحمص، نخلط شوي. والحمص فيكم يا تحطوه من المعلبات دغري، بس تاكدوا انه مغسلينه مظبوط كرمال تشيلوا هالمواد الحافظه منه، او قبل ب 24 ساعه تنقعوا الحمص الحب لحتى ياخذ شويه مي، ومن بعدها بتزيدوها على الخليط. مقلايه حاميه بنزيد عليها زيت زيتون بهيدا الشكل. اول ما تدخن ابيض بنبلش نزيد شقف الدجاج يلي قطعناهم اول شيء، شوي من الملح، منملح ومنبهر مظبوط. وهلا بعد 4 دقايق بنرجع بنبرم هالدجاج من بعد ما يكون اخذ اللون اللي نحن بدنا اياه. وهلا الدجاج صار تقريبا خالص. بنقرب طنجره تبع المغربيه وبنبلش نحط بقلب الصحن. بس شوفوا لي ملا مغربيه طالعه معنا، بس شوفوا هالالوان وهالمرقه اللي طلعتها البصل والدجاج اللي بلشنا فيه اول شيء. من بعد ما نخلص ناخذ وحده من شقف الدجاج بنحطها بهالطريقه، من بعدها شوي من البقدونس والزعتر اللي مفروم ناعم. بنرجع ما بتخلص الا ما نحط كمان شوي من هالبهار الكراوية المميز اللي بيميزها لهي الأكلة. وبتمنى ترجعوا تشتركوا معنا إذا بعد ما اشتركتوا، لحتى تشوفوا مثل هالوصفات الطيبة اللي دايما بنفكر فيكم وقت نعملها.